انت عارف ولا ايه؟ في ناس شايلة هم على هم. في ناس تعبت من الحمل. الحمل اللي هو صعب عليهم بس بيشيلوه. انت جاي بقى تقول لي انا مش قد الشغل، انا مش قد ايه ولا ايه؟ انا عاوز اقول لك على حاجة. الشغل ده رياضة، الشغل ده راحة. وانت لو قعدت كده هتستفاد ايه؟ هتستفاد ايه؟ مش هتستفاد حاجة، مش هتستفاد. هيجيلك تعب وهم طول اليوم. ولما تشتغل، لما تشتغل شغل يعني، شغل. اشتغل يا ابني. هتخسر ايه؟ فلوس هتجيلك وخلاص، فلوس هتجيلك